انا بشتغل طاقه من الشغل، وفي حاجه تانية برضو لما بشتغل بالاستشوار ما بحطهوش على دماغ الزبون. انا الاستشوار ماشي تحت الفرشه رايحه كده اهو، تحتيها رايحه كده اهو، رايحه كده اهو. ما بجيبش الاستشوار او السخونيه ناحيه ايه، ناحيه الزبون. يبقى الزبون قاعد برضو مش كل شويه الحته دي لا، يبقى انا قاعد من اول الشغل، من اول الزبون ما قاعد لغايه لما قام، الزبون قاعد متكيف ونضيف، ما فيهوش حاجه وما فيش تعوير وما فيش وما فيش. اول حاجه بنعملها ان انا ايه، الفرشه كله بقى يبص على اساس ان انت برضو ايه تشتغل بالفرشه.